يا الله. صباح الخير. صباح النور. هلا اخوي، تفضل. زاد فضلك. فد ربع قمر ونص كيلو جبن. صح، تدلل. هذا مال اليوم؟ ان شاء الله. عاشت الايادي. تدلل. قد يابا؟ 10. عشت ايدك. الف شكر. تدلل. يا رب يا رزاق يا كريم يا الله. يا معود وين صرت؟ مو قلت راح اجيب صمون، شو سويت؟ تريدني اترزل من ابويا مثل كل مرة؟ اذا اطب له وايدي فارغة يدوخني ويرزلني ويلعب بي طوبة. قلت خل قشمره، جبت له من هنا الصمون وربع قيمر ونص كيلو جبن. بس عيني شنو هاي الفريق قيمر؟ يا يابا ايش قد حلوة. لك ما شايف مثل جمالها، تجنن. قيمر؟ ليش انت ما جبتها من الاسواق مني؟ يا اسواق، اقول له هاي هنا ام القيمر قاعدة براس الشارع الا تدوخ. فاطمة. شو ادريك انت فاطمة؟ يا معود ايش ما ادريك هي؟ بس اسمعني زين، انت شفتها من البسطيه؟ اي هنا شفتها. يلا امشي وياي.